والربي. السلام عليكم ورحمة الله وتعالى وبركاته. ما شاء الله. ما شو منظر من محبت. ما شو منظر كده من قطع من محبت كو. no da ما شو من بخبلا به. سبق لهم رزين. بخبلا به ما شاء الله. ده غيب وجود بيها بدو كي سبقونا ما شاء الله بدك أخلاق أداب. هرسبك رزين. يقينا ما شو منظر من محبت كوي. no beba mun ga tato de khoshala hum kanajin da mashuman ni mashallah malgar rote rawde wa mera shapatu bandi non qurbani ku jo bada shurwa gut kiti kiji yakhni de kanaji shabas mashallah shada shabas mashallah देखो वहीं से आवड़ता देखो खाली सा माशाल्लाह माशाल्लाह देखो शाल्लाह खजी माशाल्लाह ولا ترخوا تريخك لي خيرك بالك ولا تولا ونقول نجي يلا خير ما شاء الله خطرناك ترى وترى ما شاء الله جي جتر ما شمان ما شاء الله داير بدأ كي خام أو ويرا ميرا كنا روب مو ختمي جي نكلي ما شمان دي جي خام خام من محبت بلهم وركو أو سبق بتيهم ما شاء الله كاربتي أخلو الخيرات إن شاء الله ويرا ما شاء سمر خيست خستا أو قلالي ما شمان دي ما شاء الله أو سمر ما شاء الله خوشالة no سبق بداسي انداز كي ما شمان دي ويل فكار دي خجي ما شاء الله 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 ما شاء بسم الله وتكوي بسم الله كوي بسم الله كوي بسم الله أوله وآخره كينا كنا انا قاعد يخرج كنا خودي ده لا